السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في قناه مطبخ جمله دراما مع فيديو جديد ووصفه جديده. كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وبصحه جيده. اليوم بغيت نشارك معكم بهذا الكيك هذا اللي كيجي ساهل ماهل. هو الحاجه الوحيده اللي كيطلبها هو المول هذاك ديال الكرانيت اللي خرجوا دابا، هو اللي كيطلب بالنسبه لهذا الكيك هذا. ولكن المقادير ديالو جد بسيطه، وحتى الطريقه ديالته بسيطه بزاف، وغادي تعجبكم وغادي تجي فيكم واحد البنه ديال الحامض لانها كتجي زوينه وكتجي هذيك البنه عاطيها لذه. غادي نخليكم مع الصور، وقبل من ذلك ما تنسوش ليا اللايك والاشتراك بالنسبه للناس اللي اول مره كيدخلوا معايا القناه باش توصل الافاده للجميع، وبارطاجيو مع الحباب والصحاب. وغادي نرجع معكم باش نشوفوا المقادير وطريقه التحضير. غنبداو بسم الله على بركه الله باستعراض المقادير. بالنسبه لهاد الكيك هذا كنحتاجوا ليه 4 البيضات، 3 الخمارات، فانيا، رشه ديال الملح، كاس لاروب ديال الزيت، كاس ديال عصير الحامض. غادي نحتاجوا كاس لاروب ديال السكر، معلقه صغيره ديال الخل. وبالنسبه للطحين انا غادي نشارك معكم المقياس اللي قدنا في هذا، يقدر 2.5 كيسان، يقدر اقل. غنبداو بالطريقه كما عارفين. غادي ناخذوا هذا البيض، غادي نديروه، غادي نضيفوا عليه السكر وفاني، وغنبداو نضربوا في الباتور كما العاده. خليكم معايا حتى غادي نرجع معكم باش نكملوا هذا الكيك هذا. بعد ما دربنا العناصر حتى كيعود الخليط ابيض، كنبداو نضيفو في الزيت غير بشويه بشويه كما لاحظتوا معايا بحال هكا، والباطور خدام. من بعد غادي نضيف كاس ديال العصير الحامض، صافي. ها الخليط ديالنا واجد صافي. دابا غنبداو نضيفو في الدقيق. بالنسبه للدقيق ما كنعملوش الباطور، كنعملو غير سباتولا ولا ضراب عادي. غنضيفو الكاس الاول. بالنسبه للدقيق على حساب النوعيه ديال الدقيق، على حساب الحجم ديال البيض. الدقيق كنبداو نضيفو فيه غير بشويه بشويه، وغنضيفو 3 الخمارات، كل وحده كتوزن 7 غرام. غنضيفو الكأس الثاني، غادي نضيف معلقه كبيره ديال الخل،
صافي غادي نضيف واحد نص كاس ديال الدقيق. صافي الخليط ديالنا ها هو واجد. غادي ناخذ المول ديالي، ها نتوما شوفوا الشكل ديالو كي كاين. غادي نحاولوا ندهنوه بالزبده. بالنسبه للدقيق راه القياس اللي درت في هذا الكيك هذا هو 2.5 كيسان، هو اللي دخل ليا في هذا الكيك هذا. صافي غادي نعمل الدقيق في المول باش ما تلصقش ليا الكيك ديالي. صافي وغادي نعمل فيها الخليط ديالنا. غنحاول نهز اليد فوق باش تجينا الكيكه ديالتنا مهويه. بالنسبه للفرن انا كنعملها في الفرن بارد، كنديرو على 180 درجه. المده ديال الطياب ديالها من تقريبا 30 دقيقه حتى ل 35 دقيقه، على حسب النوعيه ديال الفرن وعلى حسب النوعيه ديال المول. بعد هاد القياس هذا دخل لي فيه تقريبا 30 دقيقه حتى ل 35 دقيقه. بعد ما طاب ليا الكيك ديالي هانتوما لاحظتوا معايا كنحاولوا نهزو في المول حتى كنشوفوا كيتهز كيتحط ليا في المول. عاد غادي نقلبوا في البلا ديالي. النصيحه اللي يمكن ليا نعطيها لك انك ما تقلبيش مباشره جبديه وتقلبيه، لا كتشدي المول كتبقاي تهزي فيه بحال هكا وتحطي فيه حتى كتحسي بديك الكيكه كتهز وكتحط وسط المول، عاد كتقلبيها في البلا ديالك. هانتوما شوفوا الشكل ديالها كتجي غزاله وكثير. هذوك الديزاين اللي كاين في المول كيدار فيها وكيعطي واحد الشكل زوين. غادي نسقيوها بواحد الكاس ديال الليمون، درت معاه واحد 2 معالق كبار ديال السكر وخليتهم حتى غلاو ليا مزيان، وغادي نسقي بها هذا الكيك هذا اللي عندنا. بالنسبه للكريمه اللي غادي نرافق بها هذا الكيك هذا غادي نحتاجوا ليها كاس ديال الليمون كبير. غادي نضيف عليه واحد 2 معالق كبار ديال البودره ديال باتيسيير، لا كريم باتيسيير. غادي نضيف على 2 ساشيات ديال فلون فاني، وغادي نضيف السكر على حساب الذوق اللي عندك. غادي ناخذ الكاسرونه وغادي فيها جميع العناصر اللي ذكرت معكم دابا، ومباشره غادي نغليوها مزيان. خليكم مع الصور. راح ناخذوا كاسرونه مباشره غناخذوها غادي نعملوا فيها هاد العناصر اللي ذكرت معكم دابا. غادي نديروا الفلون 2 ساشي فلون بنكهه الفاني. من بعد غادي نضيفوا واحد 3 المعالق كبار ديال السكر. بالنسبه للمايزينا حتى هي غادي نضيفوا 2 معالق كبار. نحرك هاد العناصر مزيان حتى تجانس ليا. عاد غادي نعملها فوق البوطه. بعد ما كنعملوها فوق البوطه ما كنهداوش من التحراك، حيت نتوما عارفين بان الحاجه اللي كتكون فيها لا كريم باتيسيير كتبدا تكتل الاسفل ديال الكاسرونه وكتجي دايره كتبقاي تحركي فيها حتى كتعقد لك الكريمه ديالتك.
هانتوما شوفوا الشكل ديالها كي ولا. كنخووها مباشره، كتحاولي تسرعي في هذه المرحله هذه حيت الكريمه دغيا كتجمد لك، ولكن انت خاصك تسرعي فيها. بالنسبه للمول خاصو يكون مسوح مزيان، عاد عملي فيه هاد العمليه هذه كما لاحظتوا معايا. وغادي ناخذ الكيك ديالي وغادي نرجعو للمول على هذا الشكل هانتوما، وكنحاول نضغط عليها مزيان بحال هكا حتى كتشوفي ديك الكريمه طلعت الفوق. انت كتبقاي ماركه عليها بحال هكا حتى كتشوفي الكريمه كامله طلعت لك الفوق ولات كتبان، باش كتجي مقاده الكريمه ديالك بعد ما كتحيديها من المول. هانتوما صافي غادي نعملها في الثلاجه. بالنسبه للثلاجه كنخليوها من 3 سوايع حتى 4 سوايع باش كتجمد لك مزيان وكتحيد لك من المول. بعد ما جمدت لينا هانتوما لاحظتوا معايا، دابا غادي نحاول نحيدها من المول، ولكن يمكن لي ننصحكم بانكم خاصكم نتوما تعاونوها باش كتحيد من المول. هانتوما كنحاول باليد ديالي بانني كنحرك فيها هوك وهوك باش كتحيد لك هاد الكيك هذا. انا كاع النصائح عطيتها لكم باش تصدق معكم هاد الكيك هذه، ولكن راه كتجي رائعه ولذيذه. ثقوا بيا غادي تعجبكم هاد الكيك هذه وغادي تجربوها ان شاء الله. غير مني كتبغيو تعملوها في المول حاولوا عاونوها باليد ديالكم، كتحاولي الكيك ديالك كتحركيها هكا باليد ديالك وكتحاولي تهزيها باليد ديالك باش كتهز لك من المول وكتعطيك هاد النتيجه هذه. كنتمنى تجربوا هاد الكيك هذا وتردوا عليا في لي كومونتير، لانه كيجي لذيذ وزوين وسهل، ما كيطلبش شي مقادير كثيره. كنشكركم على المتابعه وعلى السيروره ديال القناه ديالي، وكنشكركم على التعليقات ديالكم الزوينين بزاف بزاف اللي كيزيدوني واحد الدعم وكيعطيني واحد الاستمراريه باش نقدر نجيب لكم اي حاجه جديده كنشوفها كتنفعكم. كنقول لكم السلام عليكم، الى فيديو اخر ان شاء الله.